السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو تاع نهار اليوم بنات مليء بالطاقة الايجابية يعني والتحفيز. راح نوريكم كيفاش بدينا ال peinture، يعني راح نوريكم وين رانا واصلين، وراح نزيد نهضر معكم في واحد ال sujet خياتي. واحد الاخت طرحت عليا تساؤل وقالت لي ام ادم شاركي مع صحاباتك هكا وخليهم يعطوني ارائهم، وانا ما يكون غير خاطركم خياتي، انا toujours تحت امركم. اليوم بغيت نشارك معكم روتيني اليومي، واش درت في النهار اللي جاني فيه الخدام يعني ولا الصباغ. هاي ليكم هنا الصباح بعد ما جا الزوج جاب لي البيض، جاب لي شوفلور، جاب لي الطوماطيش، الخبز، جاب لي كامل واش كان خاصني، يعني كاع الامور اللي مركتهم له جابهم لي. هيا وبغيت نبارطاجي معكم يومي كيفاه فات، اسوء يوم في حياتي زعما خياتي صراحة. l'essentiel خواتاتي، قبل ما نبداو الفيديو تاعنا خلوا لي un petit j'aime و commentaire و partage مع الحباب هكا باش يستفادوا. هيا ونفتح لكم قوس كالعادة والعوايد، اللي عندها قناة للبيع تتواصل معايا، راح نخلي لكم الواتساب تاعي في اول تعليق مثبت. مرحبا بكم خياتي، الاسعار راهي تنافسية يعني ما شاء الله. درك نبارطاجي معكم واش شرينا السلعة يعني باش نخدموا ال peinture. ما قبل خياتي كنت راح نخدم غير chambre البزوز و chambre تي، finalement كيف حكمنا الخدام قلنا علاش ما نكملوش كامل على الدار. هي في الحقيقة الدار كاملة راهي نقية زعما، غير انا بغيت نكمل عليها ندير les couleurs جدد، les couleurs جدد. قلت لكم خياتي نكمل لكم، راني في وحده تحرحيره ما يعلم بها غير ربي، يعني نتوما راه على بالكم كي يكونوا الخدام في الدار بلا ما نقول لكم، يعني راكم عارفين الحالة كي تكون دايرة. l'essentiel خواتاتي، نفتح لكم قوس صغير، اللي عندها قناة للبيع تواصلي معايا، راح نخلي لكم الواتساب تاعي في اول تعليق مثبت. مرحبا بالجميع، يعني اي وحده عندها قناة ولا تعرفي وحده باغية تبيع قناتها ولا قولي لها روحي عند حنان، اكيد راح تعطيك سعر مليح، parce que انا اسعاري تنافسية ما غاديش تلقوها ailleurs. خياتي اليوم انا بارطاجيت معكم واش شرينا. كانوا واحد الاخوات قالوا لي حنان شاركي معنا كامل بالتفاصيل هكا، parce que كامل كيما راه على بالكم خياتي كاع النساء راهم باغيين يخدموا ديارهم، على بها انا قالوا لي شاركي معنا وشحال سقامت لكم السلعة وكيفاش واش les couleurs اللي درتيهم وين هي ال peinture مليحة وكامل. انا ما عليا غير نلبي طلباتكم خياتي. هذه هي السلعة اللي شريناها، يعني شرينا ال peinture وشرينا l'enduit وشرينا les tubes هذوك تاع les couleurs. l'essentiel هو بعد ما جا الصباغ هذا شاف وكتب له كامل واش خاص، راجلي راح شراهم، يعني هذا الصباغ طلبهم منه. تسمى حنا واش غادي نبنترو؟ غادي نبنترو بيتي وبيت البزوز و salle de bain وال balcon والصاله، تسمى تبقى لي غير الكوزينة حاشاكم والطواليت فقط اللي مانيش راح نبنترهم، parce que الكوزينة راهي فيها خدمة واحدة اخرى كبيرة يعني على ال peinture، وال toilette حاشاكم راه نقي، يعني راه نبنتر وراه نقي، قلنا خليه نزيدوه شوية ومن بعد نبنتروه. اما salle de bain راح يقشرها كامل ويعاودها. تسمى انا هذا واش عليا اني نبارطاجي معكم من البداية للنهاية، باه فقط تكونوا اوفياء للقناة. هنا كيما راكم تشوفوا خياتي جاب هذا زوج شكاير تاع l'enduit، normalement l'enduit واه جبس هذاك، وهذيك البيدو الصغير، وراه كاين بيدو واحد اخر راه في البالكو كيسموه لا اللي تجي من تحت la vape اللي كوفرو بها، وهذيك التحتانيه peinture. تسمى بلا هادو ثلاثة باده تاع ال peinture راه كاينين زوج باده واحد اخرين، وكاين قيس شكاره واحدة اخرى هكا تاع l'enduit، parce que انايا كيما راه على بالكم عندي داري انا راهي فيها ثقب كبار، تسمى الا لقيت عمرو بالجبس عادك يقدروا يديروا عليهم ال peinture، على بها سقامت لنا كيما هكا. تسمى اللي تبدل غير la couleur اكيد ما غاديش تشري الجبس، الا شرات الجبس تشري غير كيلو ولا 2 كيلو قيس ما يعمرو شوية تاع الثقب. à part ça خياتي ما تحتاجوش الجبس، تسمى واش تحتاجو؟ تحتاجو غير ال peinture وتحتاجو les tubes، دوك نوريهم لكم تاع ال peinture هادو اللي يلونوا بهم ولا اللي خرجوا بهم les couleurs. هادو هما خياتي. l'essentiel ما على باليش قال لك la couleur على حسب البلاعة، انا على حسب راه نشوف البلاعات تاعهم ولا الغطيه تاعهم، واحد صفر واحد كحل واحد ما على باليش انا les couleurs اللي راهم رايحين نخرجوهم لي بهادو. بصح معليش l'essentiel انايا قلت لهم شي لي غير في ال clair، يعني ما تروحليش لهذوك les couleurs ال foncé، ما عندي ما ندير بال foncé، ال orange، ال vert، ال gris، ال saumon، هادو كاع ما رانيش باغيتهم خياتي. انا راني باغية الكابوتشينو هكا بيج ابيض، انا اللي باغي غير les couleurs اللي ضاويين ولا اللي كيما نقولوا ما تكرهش منهم العين، parce que علاه كي يكون بيج ما تكرهيش منها، au contraire كي يكون couleur يعني couleur واحدة اخرى. قلت لكم خياتي انايا normalement على اليوم يعني وراني ندير لكم في المونتاج اللي راه جاي الخدام. درك ن partager معكم وين راهم واصلين بعد ما كرطها وعمر كامل هذوك الثقب كامل. دوك نزيد ن partager معكم وين راهم واصلين. بالنسبة للبدا خياتي هذو فيهم 25 كيلو، normalement bidon تاع 25 كيلو. هو قال له جيب لي زوج من الكبار وراهم كاينين زوج من الصغار. هذه هي. اليوم بغيت نهضر معكم على واحد الاخت جاتني ال privé، قالت لي حنان، قالت لي الا كان تراي عليا، قالت لي ولا بغيتي كاع تشاركي قصتي مع البنات وقولي لهم ينصحوني. قالت لي حنان ديت لراجلي 25 مليون، يعني كانت complice هي وماماها وخوها. قالت لك خوها كان باغي يحرق، وقال لي هي راجلها تاجر. قالت لك الدراهم هادو كانوا مخبيهم عندي، على بالي بلي ما غاديش يحتاجهم حتى كيما نقولوا للصيف الجاي، صافي على عام ولا على 10 شهور ولا l'essentiel ما يحتاجهمش تمتم. هي رايت عليها ماماها وقالت لها علاش ما تعطيهمش لخوك باش يحرق ونردهم لك في اقرب وقت. يعني قالت لها سمانه ونردهم لك. قالت لها parce que كانت وعدتها وحده تسلف لها immigrée، قالت لها نجي في هذا الصيف صافي نعطيك الدراهم هادو. قالت لها انا نعطيهم لك رديهم بالتخبيه بلا ما يسمع راجلك. تسمى ماماها رايت عليها وقالت لها بلي سلفي لي 80 مليون، جيبي لي 80 مليون تاع راجلك بلا ما يدري. قالت لها ومن بعد كي تدخل هاد ال immigrée هي اللي كانت معوله تعطي 80 مليون لامها، وامها ترد للطفله والطفله ترد لراجلها بلا ما يفيق. قالت لك انايا في الخطرة الاولى قالت لك تراجعت وخفت منه parce que هذه امانه. قالت لك انا مخلي عنده كامل دراهمو كواعطو كامل اموراتو مخليهم عندي. قالت لك الخطرة الاولى تراجعت. قالت لك بصح هي قنعتها، يعني ماماها قنعتها، قالت لها voilà بلي زعما ال immigrée راهي جاية في هاد 10 ايام ولا 15 يوم maximum، وراهي جايبت لي الامانة اللي راهي عندي تاعها ونعطيك دراهم. قالت لها وردهم لك بلا ما يفيق كاع. هي قالت لك غير هكا حتى قنعتني. كي قنعتهم هي واش دير، راحت رفدت الدراهم هذوك تاع راجلها وعطاتهم لخوها. خوها راح ركب في بوطي وراح وقطع راه في اسبانيا، ومازالوا لحد الان يقارعوا ال immigrée. قالت لي راهي فايت شهرين ال immigrée ما جاتش. قالت لي les vacances راهم قريب يكملوا وما ظنيتش اللي راهي غادي تجي. قالت لك فاق راجلي بالدراهم. قالت لك انا عايشه مع شيخي وعجوزي وحماها الصغير. قالت لك هو عنده زوج ولادها صغار وهي وراجلها، بصح هي قالت لك كل واحد في étage، صافي انا في étage وهما في étage، ما عايشينش معاها نقولوا في ديار وحدين. هي قالت لك راجلي فاق، قالت لك يحوس، قالت لك ما نعرف كيفاش هكا بغى يشري يبدل الطوموبيل تاعو كان طيحت له en panne. قالت لك قال لها الدراهم وراهم جيبي الدراهم. قالت لك انا خفت، قالت لك انا قلت له الدراهم ما شفتش ما على باليش. هي قالت لك حصلت، قالت لك دركا راني حاصله. قالت لك وصل حتى وين درجه جاب لي المصحف. قالت لك وحلفت على المصحف عادي. قالت لي من كثرة الخوف، قالت لي انا خفت كون نقول الحقيقة يطلقني. قالت لك déjà هو خويا هذاك ما يتفاهمش هو وياه. قالت لك من خويا صغير ويبوجي وكامل، قالت لك ما يتفاهمش هو وياه. en plus de ça قالت لك ديت دراهم وعطيتهم له. قالت لك تسمى انا واش ندير كي زيرني وخوفني وكامل. قالت لك قلت له بلي انا ما ديتهمش. قال لهم خلاص كاع اللي في الدار يحلفوا، parce que حنايا ما عندنا باب مطرطق، ما عندنا طاقة مطرطقه، ما عندنا والو. تسمى اللي خونهم خاين الدار. هيا قالت لي، قال لي تحلفي على المصحف، حلفهم كاع. قالت لي كي جات في خوه قالت لي، قال لي مالا خلاص مادام مرتي حلفت ووالدي اكيد ما غاديش يديهم وما عنديش شكون اللي راح يعيش معايا. قالت لك حصلها في خوه الصغير. قالت لك وصلت لدرجة طردوا باباه من الدار، يعني شيخها. قالت لك طرد حماها الصغير من الدار. قالت لك وتهموه باللي هو اللي دا الدراهم، مادام انايا اللي كانوا من ça fait longtemps. قالت لك نحكم الراجل دراهم ونخبيهم له كامل. قالت لك jamais ديت، هذه اول مرة يغرني الشيطان. قالت لك وصلت حتى لدرجة قال لي تحلفي، قلت له نحلف. قالت لك وحلفت على المصحف. قالت لك وخوه راه محاوز راه برا. قالت لك عيا مسكين حلف على المصحف ومنه ومنه ما كاش اللي امنو، parce que هو ال jeune الوحيد في العائلة. هذه هي خياتي. قالت لي حنان، قالت لي انا حلفت على المصحف وخويا هو اللي دا الدراهم. قالت لي ما راني حايره واش ندير، قالت لي راني نبكي الليل مع النهار، قالت لي راني خايفة نقرر راجلي ويطلقني. درك اختي انا اش تنقول لك، والله اللي نجي نقولها لك يعجز اللسان عن التعبير. surtout كون كي جات في المصحف كون قريتي اختي، والله غير صراحة كون كي جات في المصحف ça y est كرفتي يدي قال راجلي اسمح لي انا ديت الدراهم، ها l'affaire زعما بلي ماشي خوك، هاي ثانيك خوه مين راه محاوز مسكين وراه برا وراه يتشرد وراه حتى انت سبابو، زعما انت سبب في خوه واش وين راه واصل، وخسرتي بينه وبين خوه ووصلتي خوه للشيطان الرجيم وراه متهم تسمع على رقبتك. نقول لك اختي والله من هذا المنبر احسن حل ديريه انك تقري ولا تزيري ماماك تجيب الدراهم اللي راهي واعده بهم ال immigrée. هي دركا انا واش نقول لك اختي، الاولى سارقه، الزوجة محالفه على المصحف، الثالثة محصله خوه، والله غير راكي مباصيه صراحة. هي كون من الخطرة الاولى قالها l'affaire كون قريتيني شان وصايب سوالاه كيما هكا كان قادر. تلقاو حل. هي من الاحسن directe تقولي الحقيقة، parce que علاه ما يدوم غير الصح، ولا ما كشفك اليوم يكشفك غدوه، ما كشفك العام هذا العام الجاي. شحال يقدك انت تحصلي في هذا وفي هذا، surtout خو هذا كيقول لك دعوه المظلوم ما تباتش، تسمى انت كي ظالمه خوه وفيها بزاف امور. واش نقول لك، هي الاحسن تروحي تقري له وتزيري ماما كتجيب الدراهم اللي وعدتك بيهم، دبر راسها كيفاش دير parce que هي اللي حصلاتك. ثاني حاجة الاحسن الوحدة ما ديرش حاجة من مور راجلها، parce que علاه اولا حرام، ثانيا الامانة هذيك امانه عطاها لك، تسمى انت ما لازمش تخوني الامانة. هنايا déjà كي خنتي الامانة.